صغار في الحجم ولكن كبار في القيمة الغذائيه، صحيين، وغنشرح لك الفوائد الغذائية ديالهم. هادو شنو هما؟ البيض ديال السمان. واش بصح احسن من البيض الرومي ولا البيض ديال الدجاج ولا بحال بحال في القيمة الغذائيه؟ تبع معايا. منين كنهضر على بيض السمان كنهضر على هذا الشيء كامل. في 9 غرام، يعني في وحده بحال هذه، غنلقى 14 سعره حراريه، في حين نلقى مجموعة من المكونات الغذائيه. البروتينات كاين عندك غرام، الدهنيات غرام، الكربوهيدرات bien sûr ما كاينينش. بالنسبة للناس اللي كيبغيو يديروا حمية غذائية كيتونيه بدون كربوهيدرات يقدروا يستعملوا البيض ديال السمان ولا البيض عادي حيت ما فيهش كربوهيدرات. الريبوفلافين 6%، داكشي اللي غيحتاج الجسم ديالك. الكولين 4%. عاد bien sûr عندك الحديد والفوسفور والسيلينيوم. منين كنهضر على السيلينيوم، trace element مهم بالنسبة لنشاط الغدة الدرقيه. البيض ديال السمان الى قارناه مع البيض الرومي من ناحية ديال الكميه، فالبيض ديال السمان فيه مكونات اكثر، surtout من ناحية ديال المعادن وبعض الفيتامينات. الكولين فايتو البيض ديال الدجاج. البيض ديال السمان ما فيش شي حاجة اللي هي extra، ولكن تيبقى مغذي بحالو بحال البيض ديال الدجاج. البيضة تتعتبر واحد الغذاء كامل ومتكامل، فيه كل شيء الا الكربوهيدرات والالياف. كيفاش غناكل البيض ديال السمان؟ بطبيعة الحال ما يمكنش تسلق وحده، impossible. غتسلق واحد 10 ولا 12، غير انه كيطيب بالزربه، ماشي بحال البيض العادي، 4 دقائق حتى 5 دقائق وها البيض ديالك تسلق ولا ناضي. partager لي هذه المعلومة مع صحابك. اك يا ربي.